بتتشال من هنا لهنا، مش عاجبها ده خلاص ده سابها، ادور على غيره واصغر منها برضو، بتنقل على طول، ما بتاخدش وقت يعني ممكن تاخد سنتين تلاتة، لا مفيش الكلام ده. هي زي ما بتقول انا سنجل، يعني انا ما بقدرش استنى من غير جواز. هما كده يا جماعه، هما كده اصلا، هما الفنانين كده، حبه متجوزين حبه مطلقين حبه ميتين. تعرفي من ايه وعشان ايه وليه؟ ما تعرفيش. فلانه اتجوزت وفلانه اتطلقت، فلانه الفنانه مش عارفه ايه ده اتجوزت، لا ده طلقت امبارح، لا ده كانت متجوزه النهارده، لا اصل ما عجبهاش طلقته. هما كده، وياخدوا تحس ان هما بياخدوا ايه، ياخدوا كده من بعض. يعني انا منظره على واحد تقوم صاحبتي تاخده من قبل مني، انا منظره على جوز صاحبتي هي تاخده منها، شغالين كده. دول ما